الله عز وجل يحب النبي صلى الله عليه وسلم. عندما نحن ننظر إلى الأمم الأخرى وننظر إلى هذه الأمة يظهر حب الله عز وجل للنبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا موسى عليه السلام ذهب إلى الطور لأن يتكلم مع الله عز وجل ويأخذ كتابه. قال الله عز وجل: ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها 40 ليلة فتم ميقات 40 ليلة. سيدنا موسى عليه السلام ذهب إلى الطور، بقي هناك إلى 40 ليلة. ماذا قال؟ ووعدنا موسى 30 ليلة 30 ليلة. قال الله عز وجل 30 ليلة. لماذا لم يقل 30 يوما 30 نهارا؟ لأن الله عز وجل يحب العبادة في الليلة أكثر وأشد. العبادة في الليلة أفضل وأهم وأحسن وأجود عند الله عز وجل. هكذا أم لا؟ فإذا قال الله عز وجل: وعدنا موسى 30 ليلة، لم يقل 30 نهارا 30 يوما. ولو في اليوم تأتي ليلة أيضا، في اليوم يأتي النهار أيضا والليل أيضا، لكن لم يقل يوما. الله عز وجل أظهر بأن عبادة الليلة محببة عند الله عز وجل. فإذا قال الله عز وجل ليلة، سيدنا موسى عليه السلام بقي هناك 40 يوما. سيدنا موسى عليه السلام عبد الله عز وجل 40 يوما، ثم الله عز وجل أعطاه كتاب توراة. سيدنا موسى عليه السلام عندما كان هناك على الطور وخلف سيدنا موسى عليه السلام أمته ماذا فعلوا؟ بدأوا الشرك، بدأوا يشركون، بدأوا يعبدون العجل، بدأوا يسجدون للعجل. هكذا أم لا؟ ثم رجع سيدنا موسى عليه السلام وفهم قومه حتى فهم قوم سيدنا موسى عليه. هم قالوا: نحن نريد أن نتوب، نحن نريد أن نستغفر. الله عز وجل هل يغفر لنا؟ سيدنا موسى عليه السلام تكلم مع الله عز وجل: اللهم اغفر لقومي. الله عز وجل: أنا أغفر، لكن بشرط أن يقتلوا الذين عبدوا العجل. فهمت؟ الذين أشركوا وجب عليهم القتل، بعد القتل أغفر لا قبل القتل. الذين أشركوا هم يقتلون، الذين لم يشركوا أيضا لكن لم يمنعوهم أيضا هم يقتلون. المشركون يقتلون، الذين لم يمنعوا هم يقتلون. لماذا؟ هذه جريمة الذين أشركوا أيضا وجريمة الذين لم يمنعوا أيضا. جريمة الفردين، الذين لم يمنعوا جريمتهم أيضا والذين أشركوا جريمتهم أيضا. فلذا العقاب يكون لفردين، يكون العقاب على الذين أشركوا ويكون العقاب على الذين لم يمنعوا أيضا، يكون العقاب عليهم أيضا. الذين لم يمنعوا عقابهم كيف؟ هم يقتلون في القتل. عندما هم يقتلون كيف يكون عقابهم؟ هذا القدر كيف يكون عقابهم؟ أخبروني. الأخ عندما يقتل أخاه لا يتألم؟ نعم. الابن عندما يقتل أباه لا يتألم؟ الأب عندما يقتل ابنه لا يتألم؟ أخته وبنته وعمته وخالته وخاله وعمه، أخبروني، لا يتألم؟ يتألم بل يتعذب شديدا. هذا إذا مثل القتل، عقاب القاتلين مثل المقتولين، هذا إذا مثل القتل. وتفهم كلام سيدنا موسى عليه السلام أخبر قومه: الله يغفر لكم بشرط القتل. هم قالوا: نعم، لا بأس نقتل، نحن مستعدون للقتل، لا بأس اقتلونا، لكن الله عز وجل يغفر لنا، نحن نريد المغفرة فقط. ولو الله عز وجل يغفر لنا بالقتل بعد القتل لا بأس، نحن نتحمل. لماذا؟ فهموا بإفهام سيدنا موسى عليه السلام، فهموا. الآن بدأ القتل، بدأوا يقتلون، المشركون يقتلون. وعندما قتل آلاف فرد من قوم سيدنا موسى عليه السلام ورأى دمهم، الكلام سهل يا أخي، الكلام سهل. الإنسان عندما ينظر بأم عينيه ثم يفهم. فهمت؟ هذا الكلام سهل جدا. سيدنا موسى عليه السلام رأى دم قومه إلى الآلاف قتلوا. فهمت؟ سيدنا موسى عليه السلام سجد أمام الله عز وجل، قال: اللهم أنا أستغفر لقومي، أنا أستغفر لقومي. الآن قتلوا، ماذا؟ قتل كثير من قومي، الآن يكفي هذا القتل، اغفر لهم بغير القتل الذين بقوا. حتى الله عز وجل قال: لا بأس، لأجل القتل أنا أغفر للجميع. ثم قرأ سيدنا موسى عليه السلام التوراة. في التوراة كان مكتوبا تأتي أمة أخيرة والناس من الأمة الأخيرة يذنبون كثيرا يعصون الله كثيرا، هم يتوبون بألسنتهم ويقولون اللهم اغفر لنا. الله عز وجل قال: أنا أغفر للجميع.
أنا أغفر. وفهمت الكلام. سيدنا موسى عليه السلام عندما رأى مثل هذه الأمة قومي أشركوا ماذا؟ توباهم قتلوا غفر لهم بعد القتل. لكن تأتي أمة أخيرة هم يذنبون كثيرا يعصون كثيرا حتى يشركوا، وبعد الشرك أيضا عندما هم يقولون اللهم اغفر لي، الله يغفر له بغير العقاب بغير الشدة، فقط بالقول باللسان هم يقولون، هم يطلبون المغفرة باللسان يغفر له. سيدنا موسى عليه السلام قال اللهم ارزقني هذه الأمة، اللهم ارزقني. الله عز وجل قال أنا كتبت هذه الأمة لحبيبي صلى الله عليه وسلم، كتبت هذه الأمة لحبيبي. انظروا الله عز وجل كم يحب حبيبه صلى الله عليه وسلم، حتى لأجل هذا الحبيب صلى الله عليه وسلم يحب أمته أيضا. الله عز وجل عين لهذه الأمة المغفرة ماذا؟ من قبل، من البداية، لا بعد مجيء النبي صلى الله عليه وسلم إلى أمته، لا، بل قبل مجيء النبي صلى الله عليه وسلم إلى أمته الله عز وجل كتب له مغفرة من البداية. الله عز وجل يحب النبي صلى الله عليه وسلم مثل هذا القدر الشديد. فهمت؟